عشاق البسارية، مين بيحب البسارية؟ دي يا حبايبي لسه جايباها النهارده، قلت اعملها بقى نقليها كده. يلا عشان اقول لكم انا بعملها ازاي. اول حاجه بننضفها الاول. بس كده نشيل دماغها، ولما نيجي نشيل دماغها بطنها كله بيطلع معانا. ودلوقتي يا حبايبي غسلناه ونضفناه زي ما انتوا شايفين. ميته ننزل عليه بايه، نعصر عليه ليمون. عصرنا عليه الليمونه. يلا نعمل الدقه بتاعته، تعالوا معانا. ودلوقتي يا حبايبي هنعمل الدقه. 6 فصوص توم، 5 اللي عندكم. شطه خضراء، شطه حمراء او فلفل، اللي ما بيحبوش حراق يحط فلفل. انا بحب، احنا بنحب الحاجه حراقه عندنا. شويه كمون، شويه ملح، عصره ليمون. ودلوقتي الدقه بتاعتنا جاهزه اهي يا حبايبي. كده يا حبايبي جبنا السمك، فضينا عليه الدقه، قلبناه كده زي ما انتوا شايفين. قلبوا كله في الدقه كده كده. جبنا شويه دقه كده وقمنا حطيناهم مع السمك وقلبناهم. بس هو كده مش محتاج دقه عشان ما يبقاش ايه حادق قوي. نجيب طبق زي ده ونفضي فيه ايه السمك. دلوقتي يا حبايبي هنجيب كيس زي ده ونحط فيه ايه السمك، ونسيبه نص ساعه بس كده ايه يشرب من الدقه بتاعته، وبعدين نقليه مع بعض. ودلوقتي يا حبايبي خلاص سيبنا السمك في التلاجة مع الدقه بتاعته. انا سيبته ساعه بصراحه، بس انت عايزه تسيبي نص ساعه، عايزه تسيبيه ساعه، الوقت اللي انت عايزاه. هو كل ما بيفضل في التتبيله اكتر كل ما بيبقى طعمه احلى. دلوقتي هنجيبه مع بعض. اول حاجه هنجيب بوله، بعدين نفضي فيها السمك. بسم الله. فسفور الغلابه ده يا حبايبي، ده فسفور الغلابه، خليكي ماشيه منوره كده. نحط عليه دقيق، بعدين نقلبه مع بعض كده. وبعدين يا حبايبي بعد ما قلبناه على بعض بالشكل ده في الدقيق، نحطه في ايه، في مصفى. اهم حاجه تكون المصفى العيون بتاعتها واسعه علشان تنزل اي كميه دقيق في قلبه. نهزه كده اهو، شفتوا الدقيق اللي بينزل، الدقيق بالحتت الكبيره بكل حاجه بالشكل ده. دلوقتي السمك معانا مفيهوش اي دقيق. حطينا نص الكميه في قلب الزيت، ننزل بايه بقيه الكميه نعملها برضه. السمك بتاعنا بقى معانا مفيهوش نقطه دقيق ولا فيه اي حاجه، وناشف ويطلع بقى زي ما انتوا شايفينه كده.
تحافظي على السمكه، ما تقلبهاش كتير. يعني اول ما تحطيها كده تفرديها وتسيبيها. اول ما تبدا تتقلى كده وتمسك نفسها شويه، خلاص اتحكمي فيها براحتك. ودلوقتي يا حبايبي على ما السمك يتقلى معانا، نعمل جنبه شويه طحينه. نحط شويه طحينه، نحط عليهم شويه كمون، مكترش عشان ما تحرقش، عشان بحط على الكمون ملح. عصره ليمونه، شويه ميه، معلقه خل، نضرب بقى المكونات دي كلها مع بعض. دلوقتي يا حبايبي الطحينه بتاعتنا بقت جاهزه خلاص. والله يا حبايبي كل ما تبسطوا في الحاجه وتعملوها بسيطه ومنحطش عليها مكونات كتير وكده، بتبقى طعمها جميل في نفس الوقت، خفيفه وبسيطه وطعمها بيبقى احلى. ودي الطحينه بتاعتي التاني، ده الدور التاني اهوت، نقلي مع بعض. لسه عايزه اشوف. ودلوقتي يا حبايبي خلاص الدور التاني خلاص. ايه رايكم؟ لو عجبكم الطريقه يعني مش عارفه اقولها ازاي، بس اشتركوا معانا في القناه، اشتركوا معانا بقى. ودلوقتي يا حبايبي السمك طلع معانا، بصوا عامل ازاي، سامعين القرمشه بتاعته. تاخدي بقى السمكه كده بشويه طحينه، والله ولا اطعم من كده، والله بجد جربوه مش هتندموا. عملنا جنبه شويه بتنجان بالخلطه، ودي العيش بتاعنا، بصل اخضر مخلل، وتعالوا كلوا معانا. ولا اطعم من كده، جربوه، ولو عجبكم اعملوا اشتراك في القناه. سلام. لو عايزين يا حبايبي تعرفوا طريقه البتنجان بالخلطه، اكتبوا لي في الكومنتات وانا اقول لكم الطريقه ايه. الخلطه بتودي البتنجان في حته تانية خالص، جربوا.